واللعيبيه اللي كيطرطقوا لنا الماتشات راهم باينين، وغادي عليكم هزيمة مخيبه للجماهير الغفيره اللي لبت النداء القلب. صراحة الاداء جد باهت من اللاعبين، تغييرات فيها عده تساؤلات. حنا كنعرفوا على ان اكرم كيمر ضغوطات كبيرة وغيابات وزينه كابيلو الجبالي. هزيمة ما كناش كنتظروها بهذا السيناريو هذا. نتمنوا ان شاء الله رد الاعتبار للجمهور اللي كيساند الفرقة في جميع الظروف، لان الصراحة الله ما الهزيمة غير متوقعه بهذا المستوى هذا، في ظل حضور الجماهير الكبير اللي كانت جد رائعة في المدرجات كما هي العادة، اللي عيب وعار على ان الجمهور كهذا يتم زعما الاهانة ديالو بهذه الطريقة هذه. يجب على جميع المكونات ديال المغرب الفاسي مراجعه الاوراق ديالها ويخليو الناس تخدم، اللي عنده شي مسائل ديالو يخدمها، وخليو المدرب يبعدوا منه وخلينا يخدموا. واللاعبيه اللي كيطرطقوا لنا الماتشات راهم باينين، وغادي نبينوا الحقيقة في دقيقة ان شاء الله.